السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات. مستوى الجمع المشترك العلمي المسلك الدولي. اليوم غادي نشوفوا إن شاء الله واحد دو سيستيم اللي خاصنا نعرفوا كيفاش نديروا ليهم لا ريزوليسيون. هاد الدرس راه او هاد البارتي كاينه في الدرس ديال لي زيكواسيون لي زينيكواسيون اي لي سيستيم، داكوغ. وهاد لي سيستيم غنحتاجوهم حتى في السيزيام وفي البكالوريا. تري بيان. نبدا هاد السيستيم هاد السيستيم ديجا شفتو ديجا تشاف لا بروميير فوا في الكوليج 4 اني، وشفتو دو ميثود باش ديرو السوليسيون ديال هاد. الميثود الاولى راهي ميثود substitution اللي بالعربية تنسموها طريقة التعويض، داكوغ. طريقة التعويض هادي شفتوها في الكوليج. ثم الطريقة الثانية اللي هي ميثود دو كومبينيزون لينيير حتى هي شفتوها في اللي تنسموها طريقة التأليفة الخطية. هذه حتى هي شفتوها في الكاتريام اني، بالضبط في دوزيام سيمستر، داكوغ. اليوم غادي نشوفوا واحد الطريقة أخرى اللي هي الميثود دو ديتيرمينون. يعني نستعملوا واحد الطريقة أخرى كتسمى ميثود دو ديتيرمينون. هاد جوج طرق الله يرضي عليكم تتعرفوا ليهم. في حالة إلا لقيتو مشكل في هاد الجوج، نبغيكم الله يرضي عليكم تشيروا لهاد الشي في لي كومونتير، في التعليقات، باش ندير لكم فيديو اللي يذكركم بهاد الطريقتين بجوج. انا بالنسبه لهاد السنه اللي تيهمني هي الطريقه اللي هي ميثود، لانه جديده عندكم هاد السنه، ميثود دو ديتيرمينون. دونك غنشوف كيفاش نستعمل هاد الميثود هادي باش ندير الريزوليسيون ديال هاد السيستيم. دونك كيف ما قلت بالنسبه لي دو ميثود الاولى، الا بغيتو تذكروهم يعني شي حد الا نساهم، يكفي انه غير يشير لهداك الشيء في لي كومونتير، وان شاء الله راني ندير لكم فيديو خاص ب هاد الطريقتين معا، داكوغ. يعني نذكركم بشكل مبسط وبسيط جدا، وطريقتين صراحه هما مزيانين يعني تنحتاجوهم. دونك غادي نمشي هنا مباشره، نعطي اكزومبل. في ليكزومبل تنتعرفوا على القاعده، داكوغ. دونك بروميير اكزومبل نعطي باغ اكزومبل سيستيم suivant 2x moins y، وانا ندير 3x plus 2y 3 8. فوالا بغيت ندير الريزوليسيون ديال هاد السيستيم. دونك هنا الله يرضي عليكم، هاد الطريقه هادي شنو تندير؟ اول حاجه تنمشي تنحسب واحد العدد اللي تنسميه ديتيرمينون، تنرمزو ليه بدلتا، ماشي دلتا اللي تنشوفو في لي زيكواسيون دو دوزيام دوغري، هذا كنسموه لو ديسكريمينون. هنا دلتا تنهضر على ديتيرمينون كندير بحال لا فالاب سوري. كاين عندنا شي اعداد تنكتبوهم هنايا وهنايا. دونك شنو تندير هنا وشنو في هاد الكولون، شنو تندير في هاد الكولون؟ هاد الكولون هذا كندير فيه هاد لي كويفيسيون اللي تيكونوا هنايا بالنسبه للمجهول الاول اللي هو اكس، لانكوني ديال اكس. دونك لي كويفيسيون ديال اكس هما 2 3، كنجي نكتبو هنا 2 الفوق و 3 لتحت بالترتيب، 2 الفوق 3 لتحت. ثم الكولون الثاني تندير فيه لي كويفيسيون ديال ايكغيك. شنو عندي هنايا الكويفيسيون اللي نضرب فيه؟ هنا راه بحال عندنا موان 1 وهنا عندنا 2، دونك كندير موان 1 الفوق وكندير 2 لتحت ايكال. تري بيان. باغ لا سويت شنو تندير باش تنحسب هاد ديتيرمينون؟ كلكم تتعرفوها. كنضرب جوج في جوج، هاي 2 فوا 2 موان فتح قوس ونضرب 3 فوا موان 1، 3 فوا موان 1. دونك نحسب هادشي 2 فوا 2 سي 4 موان و 3 فوا موان 1 سي موان 3، مع هاد الموان تولي بلوس. دونك شحال ولات 7. تري بيان.
هنا الله يرضي عليكم بالنسبه لهاد الطريقه ديال الديتيرمينو غادي نميزو بين جوج الحالات، سوا دلتا يكون عندنا صفر ولا دلتا ديفيرون دو زيرو. الا كان دلتا بحال في هاد الحاله هنا ديفيرون دو زيرو، هاد لو سيستيم غادي يكون عنده اون سول سوليسيون اللي غتكون سو فورم دان كوبل داكور اكس ايغريك. دونك ملي تنلقى دلتا، دونك جو ريبيت، بالنسبه لدلتا الكولون الاول كندير الكويفيسيون ديال اكس، الكولون الثاني كندير الكويفيسيون ديال ايغريك. تري فاسيل باش نحسب دلتا. انا حسبت دلتا، ماتنون شنو غادي ندير؟ لقيت دلتا ديفيرون زيرو، دونك تنقول هاد ليكواسيون راه يكون عندها سوليسيون. اي اون فيت ملي تلقاو دلتا كي يكون ديفيرون زيرو، هاد لو سيستيم تنسموه سيستيم دو غرامر، غرامر داكوغ. نقدر مثلا تعطيك شي كيسيون montrer que ce système est un système de grammaire. Il suffit انك تلقى دلتا ديفيرون زيرو تقول alors ce système est un système de grammaire. دونك كاين دي كيسيون كيتحطوا لكم صافي. تري بيان. دابا شنو تندير؟ كنمشي لاكس. كيفاش تنحسب اكس؟ هنا غادي تتبع معايا مزيان الله يرضي عليكم. كنحسب واحد دلتا اللي ترمز لها بدلتا اكس على دلتا. هاد دلتا هي هادي اللي حسبت هنا. شحال لقيت؟ 7. كنجي نعوض هاد دلتا ب 7، مي هاد دلتا اكس هي واحد ديتيرمينون اللي كيفاش تنحسبها؟ ردوا البال الله يرضي عليكم. حنا في دلتا قلنا الكولون الاول خاص ب اكس، الكولون الثاني خاص ب ايغريك. الكولون الاول خاص بهاد المجهول اللي هنايا، الكولون الثاني خاص بهاد المجهول اللي هنا. مزيان. انا ملي تنبغي نكتب دلتا اكس، الكولون الاول اللي حنا قلنا ديما خاص ب اكس، بيسكو عندي هنا اكس، عقل على غير بهاد الطريقه، بيسكو عندنا هنا اكس، هاد الكولون اللي هو خاص ب اكس ما تنكتبوش، يعني دو 3 ما نديرهاش هنا. دونك شنو غادي ندير في بلاصه هنا في هاد الكولون؟ كندير في بلاصه هاد لي نومبر اللي كاين هنا بعادين من اكس و ايغريك، ندير 3 8. الكولون الثاني قلنا خاص ب ايغريك، دونك غادي يبقى هنايا هاد الكولون هذا ما يتغيرش. دونك شنو درت هنايا؟ غير بويسكو عندي دلتا اكس، مشيت للكولون ديال اكس اللي المفروض نديرو فيه لي كويفيسيون ديال اكس، ما درناش فيه الكويفيسيون ديال اكس، عوضنا به هاد لي كويفيسيون هادو 3 8. صافي الامور دابا تتحسب هادشي. 7 تبقى هنايا، نضرب 3 فوا 2 سي كومبيان؟ سي 6 موان 8 فوا موان 1 سي موان 8 مع الموان سي بلوس 8، تولي عندي 14 sur 7 سي 2. انا اكس لقيتها شحال تتساوي. y دو ميم فاصون، درت هنا اكس دلتا اكس على دلتا، هنا ندير دلتا y على دلتا ديجا حسبنا راه هي 7، نمشي نكتب هنا 7، ودلتا y غنحسبها نديرها نفس الطريقه اللي درت دلتا اكس. حنا عارفين الكولون الاول خاص ب اكس والكولون الثاني خاص ب y، بويسكو هنا عندي دلتا y، اذا الكولون اللي موالفين تنديرو فيه لي كويفيسيون ديال y ما غاديش نديروهم. فين الكولون اللي تنديرو فيه الكويفيسيون ديال y؟ هو الثاني. دونك بعد الاول غادي يبقاو ديال اكس 2 3 غادي يبقى، والكولون اللي حنا مفروض نديرو فيه لي كويفيسيون ديال y، بويسكو عندي هنا دلتا y، لي كويفيسيون ديال y ما نديروهمش، تنعوضهم بهاد لي كويفيسيون اللي كاين هنايا 3 8. تري فاسيل باش تحفظوا هادشي. هنا تكون عندنا 7، 2 فوا 8 سي 16 موان، et 3 fois 3 c'est 9. 16 moins 9 c'est 7. هتولي عندي 7 sur 7 c'est 1. هنا شنو غندير؟ نستنتج. دونك غنعطي السوليسيون دابا اس ايكال كوا. سوليسيون تتكون سو فورم ديال واحد الكوبل ياك. هنا كندير لا فالور دو اكس اللي هي 2، وهنا في هاد البلاصه كندير لا فالور دو الايكغيك اللي هي 1. توجور لا فالور دو اكس لا فالور دو ايكغيك. داكوغ تري بيان. دابا راني ساليت لقيت لا سوليسيون. داكوغ بغيتي تحقق تفيريفي واش هادي فعلا سوليسيون، سير عوض اكس ب 2 ايكغيك ب 1. الا عوضت هنا ب 2 هنا ب 1 تولي 2 فوا 2 4، 4 موان 1 سي 3. عاود هنا 2 هنا 1، 3 فوا 2 سي 6، 2 فوا 1 سي 2، 6 بلس 2 سي 8. دونك سي فيريفي. فوالا. دابا شنو شفت لو كان ملي تكون دلتا ديفيرون دو زيرو، غادي دابا ملي تيكون دلتا ايكال زيرو. نعطيك اكزومبل، مثلا 12x plus y égale 3, 4x plus 2y égale par exemple
هنا ملي تيكون عندنا دلتا كيساوي زيرو كاين عندنا دو كا، اما هاد لو سيستيم غيكون عنده بزاف ديال لي سوليسيون، واما هاد لو سيستيم ما غادي يكون عنده حتى شي سوليسيون، صافي اس ايكال لونسومبل فيد. نعرف فوقاش غادي يكون عندي بزاف لي سوليسيون وفوقاش ما غاديش يكون عندي سوليسيون. انا نعطيكم القاعده وعقلوا عليها الله يرضي عليكم. فوقاش غادي يكون عندنا بزاف ديال السوليسيون، حنا لقينا دلتا كيساوي زيرو، الا مشيتي حسبتي دلتا اكس ولقيتيها ديفيرون دو زيرو و دلتا ايكغيك ديفيرون زيرو، غير واحد فيهم الا حسبتي ولقيتي سوا دلتا اكس ولا دلتا ايكغيك، الا لقيت او موان واحد فيهم ديفيرون دو زيرو لو سيستيم ما عندوش سوليسيون نهائيا. داكوغ، السيستيم ما يكونش عنده سوليسيون. مي الا لقيت دلتا كيساوي زيرو و دلتا اكس تا هو كيساوي زيرو و دلتا ايكغيك تا هو كيساوي زيرو، في هاد الحاله لو سيستيم غيكون عنده بزاف ديال لي سوليسيون. غنشوفو كيفاش غادي نلقاو نعبرو على دوك لي سوليسيون كاملين بواحد ليكسبريسيون. داكوغ، المهم الا لقيت دلتا كيساوي زيرو كنمشي ديريكتومون تنبحث على دلتا اكس، لقيتها كتساوي زيرو كنمشي نشوف دلتا ايكغيك تا هي. الا لقيت دلتا ايكغيك ديفيرون دو زيرو، حنا قلنا سوا دلتا اكس ديفيرون زيرو ولا دلتا ايكغيك ديفيرون زيرو، السيستيم هنا ما تكونش عندنا سوليسيون. اما لا لقيت دلتا اكس و دلتا ايكغيك بجوج كيساوي زيرو، راه لو سيستيم في هاد الحاله راه عنده بزاف لي سوليسيون. نطبقو هادشي هنا في هاد المثال، نشوفو شنو يكون عندي. هنا غندير دلتا العمود الاول، الكولون الاول كنديرو فيه الكويفيسيون ديال اكس، عندنا جوج 4 ها هي 2 4. الكولون الثاني الكويفيسيون ديال ايكغيك 1 2 ها هي 1 ها هي 2. تري بيان، 2 fois 2 سي 4 موان 4 fois 1 سي 4 0. هنا غادي نمشي نحسب دلتا اكس ونحسب دلتا ايكغيك. شتي الا حسبت دلتا اكس ولقيتها ديفيرون زيرو بلا ما نمشي نحسب دلتا ايكغيك، اس ايكال لونسومبل فيد. داكوغ، الا لقيت دلتا اكس ديفيرون دو زيرو ديريكتومون اس ايكال لونسومبل فيد. نحسبو دلتا اكس، شنو تساوي دلتا اكس؟ دلتا اكس كيفاش تنحسبو هاد لو ديتيرمينون؟ الكولون هنا مادام عندي اكس يعني الكولون اللي غادي فيه الكويفيسيون ديال اكس ما تنديرهمش، هما الكويفيسيون ديال اكس 2 4 تنعوضهم بهاد اللي تيكونوا هنايا 3 1 هاي، والكولون الثاني خاص بيكريك تيبقاو لي كويفيسيون 1 2 هاي فين 1. كنحسب 3 fois 2 سي 6 moins 1 fois 1 سي 1 دونك سي 5. دونك كي داير هادشي ديفيرون زيرو، هنا كنقول الوغ اس ايكال لونسومبل فيد. تنزيدش نكمل نحسب دلتا ايكغيك صافي، لانه شنو قلت انا في القاعده؟ الا كان دلتا كيساوي زيرو و دلتا اكس او دلتا ايكغيك غير واحد فيهم الا لقيتو ديفيرون زيرو، اس راه هنا كتساوي لونسومبل فيد، يعني السيستيم ما عندوش سوليسيون. داكوغ، تري بيان. غادي نمشي لو كا ملي تكون دلتا كتساوي زيرو ودلتا اكس كتساوي زيرو. نعطي اكزومبل، مثلا عندنا اكس moins y égale à 3 et 2x, dire là 2 par exemple, d'accord, 2x moins 4y égale à 6. Donc on dirait delta le coefficient de x واحد جوج ها هما فين هيا، le coefficient de y moins 2 moins 4 هيا فين هيا. 1 fois moins 4 c'est moins 4, on dirait moins. Et 2 fois moins 2 c'est moins 4, mais moins c'est plus 4, égale à 0. غنمشي نحسب دلتا x. داكوغ، دلتا x كيفاش نحسبها؟ الكولون اللي مفروض ندير فيه لي كويفيسيون ديال x ما تنديرهمش، تنعوضهم بهاد لي كويفيسيون هادو 3 6. الكولون الثاني ندير فيه الكويفيسيون ديال y moins 2 moins 4 ها moins 2 ها moins 4. 3 fois moins 4 c'est moins 12 moins, et 6 fois moins 12 c'est moins 12, mais moins c'est plus 12 égale 0. كنمشي نحسب دلتا y. دلتا y كيفاش غادي نحسبها؟ لي كويفيسيون مادام عندي دلتا y، الكولون اللي تيكونوا فيه لي كويفيسيون ديال y ما تنكتبوهمش. الكولون الاول خاص ب x دونك غنكتبهم، دونك عندي 1 2 ماش مشكل هنا، وهذا من فوق. امال فين تنديرو فيه لي كويفيسيون ديال y؟ بويسكو عندي دلتا y كنحيد هاد الكولون لي كويفيسيون ديال y ما تنديرهمش هنا وتنعوضهم بهاد الكويفيسيون 3 6
3, 6. 1 fois 6, c'est 6, moins 2 fois 3. Donc, شنو لقيت هنايا؟ دلتا كيساوي 0، دلتا اكس كيساوي 0، دلتا واي كيساوي 0. إذا في هذه الحالة السوليسيون ديال هاد ليكواسيون تتكون هي السوليسيون ديال وحدة في هاد لي دو زيكواسيون. وفوقاش نطيحو في هاد الحالة ملي تيكون عندنا هاد البجوج؟ هو في الحقيقة تلاحظوا هنا إذا لاحظتوا مزيان غتلقى واحد ليكواسيون إلا ضربتيها في شي عدد عطيك ليكواسيون الأخرى، يعني بحال عندنا ميم إيكواسيون. إلا خدينا هاد ليكواسيون الأولى، شوفوا مزيان، إلا خدينا هاد ليكواسيون الأولى وضربناها في دو غنحصلو على هادي 2 fois x c'est 2x, 2 fois moins 2y c'est moins 4, et 2 fois 3 c'est 6. En fait, هاد ليكواسيون اللي ضربناها في جوج غتعطينا هادي. دونك في هاد الحالة ملي تنلاحظ واحد ليكواسيون نضربها في عدد تعطيني ليكواسيون الأخرى، راه ديما تنطيح في هاد الحالة هادي، دلتا كيساوي 0، دلتا اكس كيساوي 0، دلتا y كيساوي 0. دونك أنا تنختارو وحدة في هاد الجوج. اون ريزو كنحلو وحدة في هادوك بجوج، ناخدو مثلا x moins 12y égale 3. هنا اما نكتب اكس اون فونكسيون دو ايكغيك، لأنو شفت واحد الفيديو راني دايرو في لاشين كيفاش نحلو هاد النوع ديال المعادلات اللي تيكونو فيهم دو زانكوني فوالا اكس و ايكغيك. دونك هنا شنو غندير؟ اما نكتب اكس اون فونكسيون دو ايكغيك ولا ايكغيك اون فونكسيون دو اكس. هنا من الافضل نديرو اكس اون فونكسيون دو ايكغيك ساهله. علاش؟ لانه يسوفي نحول غير هاد الجهه الاخرى تولي 3 بلس. هنا دابا كنعطي السوليسيون ديال هاد ليكواسيون راه هي السوليسيون ديال هاد السيستيم كامل. الوغ اس شنو تساوي؟ نكتب السوليسيون ديال هاد ليكواسيون اللي هي في الحقيقه السوليسيون ديال هاد السيستيم. يكون عندنا كوبل، غير هو في هاد الكوبل حنا تنديرو اكس ايكغيك. هنا اكس انا كتبتها اون فونكسيون دو ايكغيك، دونك هنا في بلاصه ديال اكس عوض نكتب اكس نكتب هاد التعبير كامل هذا، نكتب 3 بلس 12 ايكغيك بوان، و هنا راه تنكتب ايكغيك. دونك اون فيت راه عندي الكوبل اكس ايكغيك. ديما في هاد النوع ديال لي زيكواسيون اما نفيكسي ايكغيك باش نكتب اكس اون فونكسيون دو ايكغيك، يعني شونجي اكس اون فونكسيون دو ايكغيك، وهادشي اللي درنا هنايا. ايكغيك خليناها، وهاد اكس عوضتها بدلاله ايكغيك، يعني كتبت هاد ليكسبرسيون في بلاصه ايكغيك في بلاصه اكس. داكوغ؟ باش يولي يبان عندي في السوسيون غير مجهول واحد، كندير تيل كو ايكغيك ابارتيان ا ار. هاد السوليسيون هادي راه هي السوليسيون ديال هاد ليكواسيون اي سوليسيون ديال لو سيستيم اللي عندنا هنايا. وبالتالي تنكونو جاوبنا على او تنكونو سالينا من هذا النوع ديال لو سيستيم اللي تيتكتب على هذا الشكل هذا. داكوغ؟ دونك شفنا لي 3 كا الحالات بثلاثه اللي تقدروا تشوفوهم في لي دوفوار سورفيي وفي لي زيكزارسيس اللي تديروا في الكلاس. دابا غادي نمشيو لهاد السيستيم هذا، كيفاش تنحل السيستيم ديال بحال هكا. هنا كاين عندنا بزاف الطرق، وتتبقى طريقه اللي تشوفوا هاد السنه هادي. نقدروا نديرو الطرق اللي شفتو كاع في الكاتريام بحال ميثود دو سوبستيتيسيون، طريقه التعويض سوبستيتيسيون، راه ديما خدامه هذيك مزيانه. مي بحال هاد الحاله هنا ديال اكس بلس ايكغيك ايكالا اس اكس فوا ايكغيك ايكالا بي، هنا عندنا قاعده هاد السنه هادي الا بغينا نحلو واحد ليكواسيون بحال او واحد لو سيستيم بحال، كنمشي نحل هاد المعادله اكس او كاري موان هاد العدد اللي تيكون هو لا صوم ديال هاد لي دو زانكوني اس مضروبه في كا بلس هاد العدد بي اللي تيكون هو البرودوي ديال هاد الجوج. هذا الشيء اللي سمينا هنا اس سافدير صوم ديال الجوج، وهنا سمينا هاد العدد بي سافدير برودوي ديال لي زانكوني. الا حليت هاد المعادله غادي نلقى دو زانكوني x1 باغ اكزومبل x2. دونك ملي غادي نحل هاد المعادله نلقى دو زانكوني، هنا كيفاش تنستنتج السوليسيون ديال هادي؟ غتكون على هاد الشكل، بويسكو هنا عندنا دو سوليسيون x1 و x2. دونك السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون اللي فيها دو زانكوني تكون سو فورم دان كوبل. كيفاش غتكون؟ كنشد x1 هاد الحل تنديرو هنا، الحل الاخر هنا، وتنعاود نقلب هاد الجوج، نقلب غير البلايص ديالهم، كنبدا ب x2 x1. نعطيك مثال، تخيل هاد ليكواسيون حليناها لقينا مثلا 3 موان 2، لقيتي السوليسيون 3 موان 2. دونك الا بغيت تستنتج السوليسيون ديال السي اس ام شنو غدير؟ غدير اس ايكال 3 موان 2 وتقلب هاد جوج موان 2 3. باش يبان لينا هادشي مزيان خصنا شي اكزومبل.
عندي x plus y égale, voilà, moins 3. Et x fois y égale, مثلا, moins 4. D'accord? Donc, أنا باغي نحل هاد السيستيم. Donc, en réseau, غير تلاحظ عندك لا سوم ديال دو زانكوني كيساوي عدد، برودوي ديال دو زانكوني كيساوي عدد، يمكن لك هاد لينيكواسيون باش هاد لو سيستيم باش تحلو كتحل هاد لينيكواسيون، هاد ليكواسيون هادي اكس او كاري موان كوا موان اس اللي هي لا سوم مضروبه في اكس. اس شنو هي؟ موان 3. دونك تولي عندي موان 3 سي بلس 3 اكس بلس كوا بلس بي اللي هي موان 4 بلس موان 4 موان 4 هي موان 4 ايكال 0. دونك سوليسيون ديال هاد ليكواسيون غادي تساعدني باش نستنتج سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي اللي بغينا نحلوها تنستعملو لا دلتا. دونك شنو ندير؟ بي او كاري موان 4 سي، نحسب بي راسي 3 او كاري موان 4 فوا ا هنا راه هي 1 فوا سي هنا راه هي موان 4. دونك شاتولي عندي بلاتي فوالا مزيان. دونك 3 au carré c'est 9, moins 4 fois 1 c'est moins 4, et moins 4 fois moins 4 c'est plus 16. إلا حسبنا هادشي نلقاو 25. دونك كبر من زيرو دلتا. داكوغ. دونك نجي نكتب واحد لا فراز هنا ليكواسيون ادمي دو سوليسيون. السوليسيون الأولى كيفاش تلقاوها؟ x1 إيكال موان بي بلس راسين دلتا. قلنا في فيديو سابق أن هادشي خصو يتحفظ. moins b, b راهي 3 مع هاد الموان تولي موان 3 بلس racine دلتا، دلتا هي 25 racine 25 راهي 5 ديريكتومون. 2 فوا a انا شحال هي؟ 1. 2 فوا 1 سي 2 ديريكتومون. moins 3 plus 5 c'est 2, 2 sur 2 c'est 1. x2 تا هي de même façon moins b et هنا plus رجع موان 2A, donc تعويض بنفس الطريقة moins 3 moins 5 sur 2 c'est moins 8 sur 2 c'est moins 4. D'accord? Donc شنو لقيت؟ لقيت دو سوليسيون 1 et moins 4. donc دابا خصني نستنتج لو سوليسيون ديال هاد السيستيم. donc اس اللي هي السوليسيون ديال هاد السيستيم كيفاش نكتبوها؟ هاك يكون عندنا دو كوب. الكوب الأول كندير فيه 1 موان 4 1 موان 4 والكوب الثاني تنقلب هاد الجوج تنقلب غير بلايص زيادة. موان 4 غنبدا بها هي الأولى ولا 1 نبدا بها. علاش تنديرو هاد القضية وتنقلبو؟ لأن في الحقيقة إكس و إيكغيك سواء هنا وهنا راه عندهم واحد الغول سيميتريك. غول سيميتريك هنايا تنعرفو الجمع راه تبادلي. دونك إلا جبتي إيكغيك هنا و إكس بحال بحال دو بيان فاصون هنايا تنعرفو الضرب راه تبادلي كوميتاتيف. دونك voilà, donc x ou y عندهم واحد الغول سيميتريك. داكوغ. مي لو بليز امبورطون اللي خاصكم تعقلوا ليه ملي تلقى السوليسيون ديال هاد ليكواسيون لقينا 1 موان 4 غنجي نكتب 1 موان 4 والكوب الثاني تنقلب البلايص غير ديال هاد الجوج. فوالا راني ساليت. دونك سي تيرميني بور اجوردي. ان شاء الله غادي تشوفوا معايا في لي سيونس. انا دابا ساليت لكم هاد الدرس هذا. دونك لي فيديو الخاصين بهذا الدرس ديال لي زيكواسيون لي زينيكواسيون اي لي سيستيم سي تيرميني. دابا غادي نزيد نخدم معكم لي زيكزارسيس باش تفهموا مزيان الدرس. ويلي تري امبورطون هاد الكور هذا الله يرضي عليك. il est très important لأنه تحتاجوه في لي زاني كي سويف. دونك العام الجاي ولا العام اللي من بعدو. فوالا دونك نتمنى انكم تضبطوه مزيان تكثروا فيه لي زيكزارسيس. Bon, chers élèves, merci infiniment et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.